طبيعي. هذا البورد مال العقل مال الصوت ورجع التبريد طبيعي بس الصوت ما اكسبيديشن تمبرلاين هاي مفتوحة. فسخنا مفتوحة هاي تمبرلاين بالكامل. غاسلينها وطاب ماي للعقل مال الصوت. فهسه هناي هاي اثر الملح بلكي نشوف. نحاول نسوي معالجة ونشغل الصوت. والله كريم. هذا كله ملح وشورت اكيد يعني. هذا العقل فصخ. حاليا الصوت اشتغل تمام. كان ما يشتغل نهائيا. اضطرينا نفل هاي كلها تتفسخ تمام. وصلنا للعقل. شفتوا المشكلة اللي كانت بيه، مشكلة الاملاح اللي وقعت له بسبب المي. اضافة لذلك ورا ما فحصنا ايش طلع عندي بالمشكلة، مشكلة لاست كوميونيكيشن. هذا الاي سي ام اللي هو الاوديو كنترول موديل العقل مال الصوت موجود. كنا بنشوفه بس طلع عندي هسه لاست كوميونيكيشن وذ ديجيتال اوديو كنترول موديل دي. وين صاير هذا؟ كان ما يقرا. نشوفه. هذا هنايا. هذا العقل. هذا بالظهر مالته تمام. بس ظهر خلينا نقول. الموبايل مالتك ما عندي. اي المهم فوصلنا له. جرد هاي الفيشه فصلتها رجعتها اشتغل. صارت كل الامور طبيعيه يعني. كان لاست كوميونيكيشن يعني هنا ورا ما غاسلين السياره صارت هاي المشكله عندهم. فمشكله رطوبه يعني لا اكثر ولا اقل. بس الا فصلنا كل هاي الدنيا. يلا قدرنا نشغل الصوت. هاي الاكسبيديشن التمبرلاين 2022 نفسها اللي قبل يومين. برمجت لها بصمات سنين. تحياتي للجميع. لا حبيبي شكرا لله. خير عزيز ابو حسين على راسي. تحياتي حياكم الله جميعا. هذه الاي بي اي ام الشاشه اللي هي كانت فاصله ايضا ويا الاريا ديجيتال كنترول ماجل اللي هو هذا يعالج الصوت رقميا حتى ينطيني افضل اداء للصوت وافضل صوت واوضح صوت تمام. هذا الاي سي ام. هسه راح نجي نفس الحاله راح اجي ارست الاعطال وتشيك. رست cycle ignition off then on. ممتع صوت التنبيهات هذه مو علاوي؟ ممتع صوت التنبيهات والله صوت الراديو. ما اعرف شكلك يعني بس انت راقي وخبير جدا. على راسي. لا العفو على راسي حبيبي. هاي كلها طبعا انعدمت. هاي تدري كان حتى هذا الصوت ادري التنبيهات كلها ماكو. زين هسه انا الاي سي ام نرجع عليه. هذا الدي اس بي كان موجود. هسه نو ايرورز فاوند اشتغل طبيعي. والاي سي ام اللي هو العقل مال الصوت نو ايرورز كود واشتغل الصوت طبيعي. هذا الصوت. تحياتي للجميع.